في العاصمة الأردنية عمان كانت تجري الدورة 30 الطارئة للاتحاد البرلماني العربي، حيث يحاول الخونة العرب أن ينحنوا للريح الشعبية العربية الرافضة لبسقة القرن، ويحاولون أن يظهروا عكس الحقيقة، أنهم غير مشاركين في الخيانة العظمى. هناك حيث جلس علي علوكة يلوك بلسانه عكس ما في قلبه بعدما أجبر أن يتحدث عن حدود 67 والتي كان العميل الصهيوني قد حذفها من بيان الخارجية عشية إعلان ترامب ونتنياهو. علي علوكة قال حدود 97 بدل 67 من اللخبطة، مش مرة، مرتين. وعلى الحق غير القابل للتصرف للأشقاء الفلسطينيين على دولتهم المستقلة على حدود 4 يونيو سنة 1967 وعاصمتها القدس الشرقية، وفي القلب منها فلسطين العزيزة في إقامة هذه الدولة على حدود سنة 1997 وعاصمتها القدس الشرقية. أي بزراميط. استمر علوكة في هرطقته فوصف المقاومة بالإرهاب. شار الإحقاق وفقدان الثقة في قدرة المجتمع الدولي على إنفاذ قراراته وتحقيق العدل وإعادة الحقوق لأصحابه، وهو الأمر الذي من شأنه أن يعطي جماعات التطرف والإرهاب وأعداء الحوار والسلام السلاح الذي يمكنهم من القضاء على آمال شعوب المنطقة في استعادة الاستقرار والأمن. فيما كان مرزوق الغانم رئيس البرلمان الكويتي المنتخب يقوم بإلقاء أوراق بسقة القرن في القمامة، فكان معجزا عندما أوجز. يريدون منا بيع أرضنا وخذلان شعبنا والتنازل عن تاريخنا وإهانة كراماتنا مقابل حفنة إغراءات مالية. نحن الشعوب العربية نقول لكم: ما رأيكم أن تتركوا مقدساتنا وتغربوا عن وجه أرضنا المباركة مقابل حزم مالية أضعاف ما تعرضونه؟ حينئذ ستكون حقا صفقة قرن رائعة، ستعود فلسطين وستعود القدس، فذلك وعد غير مكذوب. نيابة عن كل الشعوب العربية والإسلامية وكل شرفاء وأحرار العالم أقول: هذه وثائق ومستندات ما يسمى بصفقة القرن، مكانها المناسب والحقيقي هو مزبلة التاريخ. والسلام عليكم ورحمة. ما تدوهم مكة والمدينة وخذوا لكم 300-400 مليار، هكذا صدح مرزوق الغانم، كما صدح من قبله أردوغان عندما قال: من يفرط في القدس يفرط في مكة والمدينة. عايز تعرف الموقف الحقيقي للخونة العرب؟ شوفهم هم بيصبوا لعنتهم على الغانم على وسائل التواصل الاجتماعي بعدما جاءت لهم الأوامر من فوق، على أساس إسرائيل بتشاورهم خدت 95 كيلومتر فلسطين بدون صفقات وأهلها ما قصروا باعوها وال5% الباقية بياخدونها وانتهى. رئيس مجلس الأمة الكويتي: أنا عربي مسلم لا يمثلني وليس من حقه يتكلم باسم العرب والمسلمين ويتصرف تصرف غير رسمي. أعوذ بالله. يرمي أوراق مبادرة أمريكية، دولة عظمى صديقة في الزبالة، والشعب الشقيق الفلسطيني عندهم حكومة يقررون مصيرهم بأنفسهم. مرزوق الغانم: سوف أحترم تصرفك لو أعلنت أنك ستشارك وعائلتك الفلسطينيين وقحهم البائس في الضفة والغزة والمخيمات، وأن لم تفعل فبكل احترام تصرفك لن يحقق أي مكاسب. انطلق الذباب الإلكتروني يصب لعناته على الغانم. الموضوع ما بالقضية الفلسطينية في تغريدتي، لأن هذا أمر مفروغ منه. الموضوع الكلام باسم الشعوب العربية والإسلامية، وانا كواحد منهم ما احب حد يتكلم بالنيابه عني. يا اخي انت حر، انتوا ليه زعلانين؟ لا عارف عمر، لا عارف ولا عمر. رئيس مجلس الامه الكويتي مرزوق الغانم يلقي نسخه صفقه القرن في صندوق القمامه. هذا الموقف لا يشجع على السلام في الشرق الاوسط. اتمنى ان يكون لديه نفس الموقف عندما كان يتحدث عن الارهابي اردوغان او عندما زاره. خف علينا يا الرجل الاخضر يا الناس، الله ما شفناه بالعقول. ده تباع من تبابيع محمد بن سلمان. للمرة المليون تعيين الحكام العرب الغير منتخبين يأتي من إسرائيل المزعومة. هؤلاء صنعوا على عين الصهاينة من صغرهم. ابن זייד مثال، مجرد مثال. לנתניהו יש הרבה מניות בברית החשאית עם איחוד האמירויות, אבל מי שייסד אותה היה דווקא יצחק רבין, לפני יותר מ-25 שנים. שבס עדכן את רבין על הפנייה וקיבל ממנו אישור להתקדם לשלב הבא, פגישה חשאית עם יוסוף, נציגו של האמיר, במלון 4 העונות שבמינכן.
לפגישה הזאת יוסוף כבר מביא איתו אדם בשם עומר, נציג של שירותי המודיעין של איחוד האמירויות. ואז בזהירות רבה דיבר איתי על איך אנחנו שומרים על הסוד, איך אנחנו לא מדברים על זה, איך אנחנו לא מפרסמים את זה. ואז מגיעה פריצת הדרך. נקבעת פגישה שלישית, הפעם עם בנו של האמיר, מוחמד בן זאיד, אז שר צעיר, והיום השליט בפועל. من 25 سنة والصهاينة بيجهزوا ننوس عين أمه ابن زايد ليتولى العرش ويتجاوز كل قرنائه كما يفعل محمد بن سلمان. قال لك إيه؟ لمع قرون المملكة والمريسة، لمع قرون ولاد زايد وولاد خليفة، لمع قرون كل حكام العرب. الصفقة وصلت والشعوب جيفة. يا مقسمين وطني ما بينكم مبروك عليكم، حكام بتسرق أرضنا وبيعينها ليكم. لمع قرون المرصوصين في الصحراء، لمع قرون المرصوصين في الصحراء على الشاشات، مسخرة ونصبين لها مولد من البهوات. بيحللوا بيع الوطن بالبخس في أسواق النخاسة، واصلين أسرهم تحت ترابيزة الخيانة والدياثة. بيحجوا للبيت الأمريكي مصدرين وش الغباء، بيحجوا للبيت الأمريكي مصدرين وش الغباء. اللعب على المكشوف والمجد للعملاء. الفتحة للي قدموا روحهم فداكي، الفتحة للي قدموا روحهم فداكي. يا قدس فك الكيس، محدش جاي معاكي. الشعب عاوز ينجدك لكنه إجبار الإقامة. كفر بكل الدجالين خلاص ومستني القيامة. ادفعي تنول القبول عند ابن أمه المستبد الني، ادفعي تنول القبول عند ابن أمه المستبد الني. امنحي عرش الجزيرة المنتظر لأرخص عقال في الحي. اللي بكاكي قطعوه في القنصلية وأقسموا برب السما ما شافوه. اللي بكاكي قطعوه في القنصلية وأقسموا برب السما ما شافوه. يفيد بإيه نبل الطباع وسط الضباع؟ يا سفاحين اتفوه تاني. اللي بكاكي قطعوه في القنصلية وأقسموا برب السما ما شافوه. يفيد بإيه نبل الطباع وسط الضباع؟ يا سفاحين اتفوه. اللي بكاكي شباب بيقضوا عمرهم في الحبس، اللي بكاكي شباب بيقضوا عمرهم في الحبس. كل اللي قال الحق اتشد خلف الشمس. يا بيت لحم الزلزلة مش ليك، دق الطبول الخونة ياما من حواليك. من امتى صوت الزلزلة بيشقق الجدران؟ من امتى صوت الزلزلة بيشقق الجدران؟ دول العدو ودول الديول، وانا اللي ليك بقيان. انا اللي فيك مولود ما يهزنيش كشنر، انا اللي فيك مولود ما يهزنيش كشنر. ولا 1000 ديوث وديوث هيكملوا المنظر. لمعوا قرونكم وادفعوا لترامب المليارات، لمعوا قرونكم وادفعوا لترامب المليارات. احرقوا بلدنا بطموحكم، بكرة أسود من اللي فات. احنا صوت الأمة عايش رغم كل المعضلات، احنا صوت الأمة عايش رغم كل المعضلات. أحلامنا مش للبيع ولا خضعة للصفقات. لو غابت الشمس النهاردة فبكرة لينا، لو غابت الشمس النهاردة فبكرة لينا. تراب جنين عندنا زيه زي الغالية سينا. يا قدس شرفك عندنا كالكعبة مش بنخون، يا قدس شرفك عندنا كالكعبة مش بنخون. النسر لو باع القضية مع العقال حقنا مضمون. مفاتيح بيوتنا معانا، مفاتيح بيوتنا معانا، مصيرنا يوم هنعود. أرض الخليل مش للصهاينة وعزمنا موجود. احنا صناع الأمل، احنا صوت الأغلبية، احنا حافظين أرضنا مش نكسجية. صوت الخيانة والقرون في المزبلة له مستقر. حرر عواصم أمتك يا شعبنا واهزم أيادي الشر. حرر تراب القاهرة تسمع صداك في الناصرة، حرر تراب القاهرة تسمع صداك في الناصرة. الجيل ده حالف أرضه ترجع طاهرة. لمع قرونك يا ملك، لمع قرونك يا رئيس. تاريخنا مش ناسي اللي صان ولا اللي باعه بالرخيص. الله غالب. مشاهدينا الكرام، يمكنكم الآن متابعة حلقات برنامج مع معتز على قناة الشرق عبر الترددات التالية:
تردد 11142 رأسي قمر سهيل سات بمعامل تصحيح عمودي 3/4 ومعدل ترميز 27500 أو عبر التردد 12687 أفقي مدار النايل سات بمعامل تصحيح أفقي 5/6 ومعدل ترميز 27500 أو من خلال التردد 11471 رأسي قمر هوتبيرد. كما يمكنكم متابعة البث الحي لبرنامج مع معتز على موقع فيسبوك عبر الروابط التالية: الصفحة الرسمية للإعلام معتز مطر والتي تحمل العلامة الزرقاء على الرابط مطر.page/ أو من خلال الصفحة الرسمية لقناة الشرق على الرابط التالي الشرق.tv.official/. كما يمكنكم متابعة البث الحي للبرنامج عبر قنواتنا الرسمية على اليوتيوب، وذلك عبر القناة الرسمية للإعلامي معتز مطر، أو من خلال القناة الرسمية لقناة الشرق على اليوتيوب الشرق تيفي. أيضا يمكنكم مراسلتنا ومشاركتنا فيديوهاتكم وصوركم ومقترحاتكم عبر تطبيق الواتساب على الرقم التالي 0090 545 613 7023 أو من خلال رسائلكم على الصفحة الرسمية